بسم الله انت شفيت ترى خرعتيني شفيت شنو الدفاش اللي عليك شنو مينونه مو صاحيه قولي مني شفت اليوم الحمد لله والشكر يعني منو غيره اكو غير دلوعه تبو ما حذرتي انا شفت حبيب قلبك نوفي صدق والله اي وين شفتي شفت على البحر كي خازل نعم لا حبيبتي مو عليها السوالف نوني لا تقطينها براسه ما عندها السوالف انت اللي رايحه على البحر هناك تغازلين نيني كنا طول العرض نوني قالت عليك زين انت الحين ايش تبين بقول لك السالفه سمعي كنا طالعين انا ورزان على البحر كان نشوف تفتيش ولا نواف تفتيش انا كنت لابسه نظاره هو ما عرفني كان افسخ النظاره كان يعرفني كلمكم طبعا يا الهبله بس غريبة ما قال لي الحمد لله والشكر شفيج كل شي تبدخلين عمرك كل شي تبتعرفين داشة بأخلاق الريال ما يبي يقول لك مو ضروري يقول لك ليش كذي تبتزهقين الريال بعدين يهدج تي هي شنو الحكي هذا من وين تبين كل الحكي ترى الفاظك وايد سوقية واسلوبك صاير نفس طلالوها الصايع هذاك سمعي لا تجيبين طاري طلال اخري عني يعني ما شاء الله الحين اوهمتيني وايد بينكم علاقة حب حقيقية انتي وطلالو سمعي يا حياتي انا والحب طريقين مختلفين انا مو تافهة نفسك انا انسانة عملية ادور مصلحتي وبس ما شاء الله عليك الجامعيه يلي افكارك هذه كلها بطاليه انا اقول ايش رايك تقومين تطلعين برا لان وراي دراسه يلا مو فاضيه لك يلا برا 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 تدرين عاد ان في يوم من الايام راح تهيلي وراح تبكين وتقولي لي عفيه يا وخيتي يا رقية انا ما لي احد غيرك بالدنيا ساعديني واعطيني من افكارك الجهنميه العجيبه وحزتها راح اقول لك طلعي برا لان لا فات الفوت ما ينفع الصوت الحمد لله والشكر